شباب، دول ثلاث فتحات على package افضل لاعبين الاسبوع. هاي الفتحة الاولى. طبيت على ال package، اريد ليفاندوفسكي. يلا خلينا نشوف من يطلع عنا. فتحت فتحة ذاك الحساب، طلع لنا سامي. يا الله، بلكت لاعب بحظ كالعادة. شوفوا تعليق حلو منكم. ايه يا دوري ايطالي، رقم 10، هذا لاعب يوفنتوس. يلا شباب، هاي الفتحة الثانية على package افضل لاعبين الاسبوع. يلا خلينا نشوف من يطلع عنا، بلكت لاعب بحظ. شباب، اللي طلع تعليقهم بس اللي متابعني. يا الله، بلكت لاعب بحظ. ايه، هذا هو دوري ايطالي، رقم 21، هذا لاعب نابولي. شباب، الفتحة الثالثة والمجانية على package افضل لاعبي الاسبوع. لحد الان ما طلع لنا ليفاندوسكي. يلا خلينا نشوف من هو يطلع لنا، بلكت لاعب بحظ. شباب، حطوا لنا like وشاركوا الفيديو. اي، هذا هو يا الدوري الاسباني، يا رقم 20.